السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير. بون بوغ اوبتينير اون اتيستاسيون، يعني تحت شهادة محترفة من اي جامعة، كاين هذا السيت يعطيك شهادة محترفة. تدي انفورماسيون تكوين عن بعد عبر الانترنت، وتدي اون اتيستاسيون كيما هذه باغ اكزومبل. سي ان اكزومبل اتيستاسيون. بون الجامعة اللي سنيت لك فيها، لي بروفيسور اللي انكودراوك، لو نون تاعك ولا دات ميم وين تديتها. دونك سي ان اكزومبل، هادي ماشي سي اتيستاسيون فيرتويال. دونك غادي نوريكم كيفاش تديروا لا فورماسيون، وين ديروها، وشنو هما لي فورماسيون ديسپونيبل، وكيفاش تحصلوا على هذه الشهادة بالاسم تاعكم والتخصص اللي بغيتوه واسمكم وكاع صوالح. ان شاء الله تتابعوا معنا، وان شاء الله تعجبكم لا فيديو، وما تنسوش تبارطاجوا وديروا نجاح. ها هو السيت، فوسي لو سيت. تدخل هنا عند انسكرير، انسكريبسيون، وتعمر هادو تعمر هادو نو كومبليت. الفورماسيون اللي راهم ديسپونيبل عندك هنا، الفورماسيون ديسپونيبل. هاولا هادي لابار، عندك لي تيرم، يعني فاش راك باغي دير التخصص تاعك. éducation et formation, économie, droit, informatique, l'environnement, la langue, بزاف. دونك لا فورماسيون وين راك باغي ديرها. كان نعطيكم عليها لي فورماسيون اللي نقولكم عليها بور لي بيولوجيست. هاي لا فورماسيون comment faire inscrire l'ouverture du plan صحة تاع لابوراتوار. دونك هذه لا فورماسيون راني نقولكم عليها. لا فورماسيون تبدا في اكتوبر، الديبي تاع الكور لو 31 اوت، انسكريبسيون في اكتوبر، ديبي اوت لي كور، فان كور لو 2 نوفمبر. عندك 1 heure par semaine. دونك 1 heure par semaine تقد تخصص لها 1 heure par semaine تدير انسكريبسيون. تجي هنايا انسكرير، انسكرير هنا. دونك تبدا لو بريمي كور، فوار لو كور، تخرج لك هذه لا فينيتر. صح هنايا بريزونطاسيون، هاهما هنايا لي كور. دونك لا سيمين، البروميير سيمين هاهي لا، نبدو ديريكت في لي كور. هاهي لا بروميير سيمين، découvrir la cellule. دونك لو بروميير كور هاهولا، هادو قاع تي بريزونطاسيون. لو بروميير كور هاهولا. دونك عندنا لو بروميير كور، هاهولا لو بروميير كور سي ان فيديو. عقلوا على هادو دو بوطون، هنايا لا فيديو وهنايا لي كيستيون. هنا لا فيديو عقلوا ليها، وهنا لي كيستيون. دونك تتفرج لو كور تاعك. لي كور لا بريبار جايين بين 4 دقائق حتى 10 دقائق. سي بريزونطاسيون. La cellule est la plus petite unité vivante. Les êtres تبع لو كور تاعك هنايا. من تكمل لو كور في 5 دقائق ميم با، تجي عند لي كيستيون وتفيريفي. قالك لا سيلول ميميتيك سون باز اورغانيك فيفون. وي اي هنايا شاك سيلول فيان ديفيزيون سيلول بريمينير. صح وي هيا جاوب. لي سيلول ميميتيك كونتين با لي كومبورتمون
انتر فورس صح. سي كربون هيدروجين اكسجين sont les principaux composants chimiques. Oui. Les cellules صح contient 72%, 70%, donc oui. دونك تجي هنايا فيريفي فينال تشوف لي ريزولطا تاعك سي بون جيست لي ريبونس تاعي كاع جيست. دونك لو بريمي كور سي بون كملت معاه ودي تروح لو دوزيام كور اكسيتيرا اكسيتيرا تكمل لي كور تاعك. ابري شاك كور تجي هنايا عند بروغريسيون بروغريسيون تشوف فيها شحال عندك من كور وشحال ديت. باغ اكزومبل انا لو بريمي كور ها هو تي في 1 ديت فيها 100%، يعني كاع الاسئله تاعي كانوا جوست، لي ريبونس تاعي كاع كانوا جوست 5 sur 5. فاسي 5 sur 5. عندك في هذا لا فورماسيون فيها 42 كور، ومع التالي يجمعوا لك لا توتاليتي ويشوفوا البورسونتاج. الا كانت فوق 50% راك تدير لاتيستاسيون تاعك وتزيدها في السي في تاعك. وبون كوراج بور لا فورماسيون، وربي يسهلكم ان شاء الله. بون ما كانش غير هذه لا فورماسيون، كاين بليزيور فورماسيون. تدخل لهنايا، تدخل لهنا والمينيو اللي تاعكم في الفيديو خير اللي تعجبك، ها هي انا. تدخل لهنا اوكي وراك تستغل. ان شاء الله تكونوا تعجبتكم، ما تنسوش تدعونا معكم وصحيح. السلام عليكم.